باقي ما غاديش تنعس؟ مازال عندي شي حاجة مهمة باغي نشوفها في هذا الكتاب. ايوا المهم انا غادي نوض نعس. ويلي من دابا باقي الحال. ايوا راك عارفني نهار وما طال وانا واقفة على رجل وحده في الخدمة، عاد زيد الدار والدراري ما نرتاحش. سمعي لاله سعيدة، قبيلة كنت باغي ندوي معاك في واحد الموضوع، ولكن ما بغيتش نجبد معاك الهضرة قدام الاولاد. والله سمعنا خير. اش من موضوع بغيتي تقول لي؟ انت تخلصتي وما عطيتيني والو، نسيتيني. سي سمير ونعم الشيطان، راك انت خدام وبخديمتك، راك انت اللي خاصك تعاوني ماشي انا اللي نعاونك. متفق معاك، ولكن هذوك الفلوس اللي كتعطيني وفلوسي راه كنجمع بهم باش ندير الدار. إيه دابا انت جامع الفلوس. الله يهديك، انت راك شافه في الخدمة وعاد زيدي البروكولات اللي عندك في الدار، هادشي كله كنديرو على قبل الاولاد. اي ها لاله جامع شي بركة، غير تيقي فيا مراتي العزيزة وراه ما غيكون غير الخير. والله جعلني نثق، انا بعدا دايرة نيتي وكل ونيتو. ايوا تصبح على خير السي سمير.